طبعا الريش اللي بتدق ما شاء الله فوق أبسوا أبدا. أبسوا أبدا يا حاج. والله ما بسوا. يلا مشي نفسك. دين عن أبو صليبي 16 ريش مكسر. كمان متعصب. لا لأن هذا بولاد، هذا العمود بولاد؟ بولاد يعني اينوكس. اينوكس عادي؟ اينوكس اول. بريدة. انت بعدين حمادك اقول. هي مين لما نقصرهم مع بعض؟ اوكي بس مين انا باخذ 10 وخلاص اذا بقول لك في الحماد عملت فيهم ثلاثة خلصوا. اذا في 10 باخذ، اذا ما في باخذ 8 حي الله. هي 8 ما بقول لك عملت ثلاثة وخلصوا. شو خلصة؟ ايش حكى؟ بدك اللحمة يا عم. ما بعرف انت على ذوقك انت. يقصف عمرك. انا عم بعمل على ذوقي. 3 4 فراغ خلصوا ما فيني اقوم لانه يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وي هلا كنت بوش شو ايه حنيق هلا كانت ها تقطع عمري. L'Afrique en dessous. Faut tourner. يا عم سيبك هدي. بس خلاص